قال الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: اعلم أرشدك الله لطاعته أن الحنيفية ملة إبراهيم عليه السلام، وهي أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين، وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها، كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ومعنى يعبدون يوحدون. وأعظم ما أمر الله بالتوحيد. يعني سمعت الأول أنت؟ الأول سمعته؟ ها الأصول. ها بداية اعلم رحمك الله يجب علينا. مرة واحد بس عندنا شيء صح؟ إيه أول رسالة. إيه لا هو الأول، نبدأ بالأول. علم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم 4 مسائل. نعم هذه ما ختم الدرس يا شيخ. أنا كنت غائبا يعني أسبوعين. ختم الدرس يعني. لا احنا ما بدأنا، احنا تكلمنا عن ترجمة للإمام محمد وهاب ثم وقفنا. نعم تبدأ من أول ولا تسمع أنت بعد المجيد؟ إيه بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب النجدي في كتابه وصول الثلاثة: اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم 4 مسائل. الأولى العلم، وهو معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام الأدية. الثانية العمل به. الثالثة الدعوة إليه. الرابعة الصبر على الأذى. والدليل قوله تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: يوم أنزل حجة على خلقه هي هذه الصورة ثبتهم. وقال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب العلم قبل القول والعمل. والدليل قوله تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. فبدأ بالعلم قبل القول والعمل. نعم إلى هنا أنت حفظت أكثر؟ نعم عبد المجيد تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. قرب عبد المجيد، تعال هنا عبد المجيد تعال هنا يا أحمد. هنا السلام ورحمة الله. نعم ارجع اي نعم من اول تفضل. حسبك. نعم يوسف تحفظ؟ تفضل. ارفع صوتك يوسف ما اسمع. قال محمد
العمل به. والدعوة إليه. والرابعة الصبر على عذابه. والدليل قول الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال الشافعي رحمه الله تعالى لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلى هذه السورة لكفتهم. وقال البخاري رحمه الله تعالى باب العلم قبل القول والعمل. والدليل قول الله تعالى اعلم انه لا اله الا الله واستغفر لذنبك وبدأ بالعلم قبل القول والعمل. حسبك. نعم نكتفي بهذا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في هذه الرسالة، رسالة الأصول الثلاثة، قال رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم 4 مسائل. الأولى العلم، وهي معرفة الله ومعرفة نبيه صلى الله عليه وسلم ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. الثانية العمل به. الثالثة الدعوة إليه. الرابعة الصبر على الأذى فيه. بدأ الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله هذه الرسالة بالبسملة. من مكتوبة عندكم؟ اكتبوها في هذه، اكتبوها. بسم الله الرحمن الرحيم. اعلم رحمك الله. المفروض أنها كتبت. بدأ رحمه الله تعالى هذه الرسالة النافعة المفيدة بالبسملة، بسم الله الرحمن الرحيم، تأسيا بالكتاب وبحديث جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه ببسم الله فهو أبتر. وفي رواية: كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه بالحمد فهو أبتر أو أكتع أو أقطع أو أجذم. كل هذه الروايات جاءت في هذا الحديث. وهذا الحديث اختلف فيه، فمن العلماء من ضعفه. وقد قال العلامة الشيخ محمد بن عثيمين رحمه الله: هذا الحديث اختلف العلماء في صحته. فمن أهل العلم من صححه واعتمده كالإمام النووي رحمه الله، ومنهم من ضعفه. ولكن تلقي العلماء هذا الحديث بالقبول ووضعهم ذلك الحديث في كتبهم يدل على أن له أصلا. الحديث ضعفه كما أسلفت جمع من أهل العلم، منهم ابن حجر رحمه الله. لكن هذا الحديث له أصل كما ذكر الإمام، كما ذكر العلامة الشيخ محمد بن عثيمين رحمه الله. وذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يبدأ كتبه ببسم الله الرحمن الرحيم. في البخاري في كتاب بدء الوحي أن النبي صلى الله عليه وسلم كتب إلى هرقل ملك الروم: بسم الله الرحمن الرحيم، من محمد عبد الله ورسوله إلى هرقل عظيم الروم. فبدأ ذلك الكتاب ببسم الله الرحمن الرحيم. ولذلك يعني ينبغي أن يكتب بسم الله الرحمن الرحيم في أول الكتب، وفي كل أمر ذي بال. كل أمر ذي بال ينبغي أن يكون يصدر ببسم الله الرحمن الرحيم. ولذلك الإمام محمد بن وهاب رحمه الله صدر هذه الرسالة النافعة المفيدة ببسم الله الرحمن الرحيم.
ومعنى بسم الله الرحمن الرحيم الباء هنا للاستعانة، يعني المقصود بالباء هنا بسم الله، يعني بسم الله أستعين وأبدأ وأكتب، فالباء هنا للاستعانة، والجار والمجرور متعلق بمحذوف يقدر متأخرا، يعني بسم الله أكتب، أو بسم الله أبدأ، أو بسم الله أقرأ، تقدر على حسب الحال. والله لفظ الجلالة علم الأعلام خاص بالله عز وجل، وهو المألوه، والرحمن وهو خاص بالله. الله لفظ الجلالة اسم خاص بالله، وكذلك الرحمن اسم خاص بالله عز وجل، فهي من أسماء الله الخاصة التي لا يسمى بها غيره جل في علاه، الله والرحمن. ومعنى الرحمن المتصف بالرحمة الواسعة، فهو متصف بالرحمة الواسعة الرحمن. والرحيم كذلك اسم من أسماء الله، لكنه ليس خاصا بالله، يمكن أن يسمى غيره بالرحيم أيضا، كما سمى الله عز وجل نبيه صلى الله عليه وسلم بأنه رحيم، فقال بالمؤمنين رؤوف رحيم. ومعنى الرحيم موصل الرحمة إلى من يشاء من عباده. قد قال ابن القيم رحمه الله في الرحمن الرحيم، قال الرحمن دال على الصفة القائمة به سبحانه، والرحيم دال على تعلقها بالمرحوم. ثم قال رحمه الله الإمام محمد وهاب رحمه الله في هذه الرسالة بعد البسملة: اعلم رحمك الله. فهو يأمرك أيها القارئ لهذه الرسالة النافعة المفيدة بأن تعلم، يكون عندك العلم، المعرفة. والعلم هو إدراك الشيء على الحقيقة إدراكا جازما. ثم قال رحمه الله: اعلم رحمك الله، وهذا دعاء، وهي جملة إنشائية ولكنها في معنى الطلبية، يعني أنه يدعو لك. وهذا من رأفة العلماء بالمتعلمين ومحبتهم لهم والدعاء لهم، فهو يدعو لك رحمه الله، يقول: اعلم رحمك الله. فقال: اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم 4 مسائل، يعني أن هذه المسائل التي سيذكرها رحمه الله يجب علينا تعلمها. والعلم قسمان: علم فرض عين يجب على الأعيان، وعلم فرض كفاية إذا قام به البعض سقط على الإثم واتبع على الآخرين. فالقسم الأول فرض العين هو ما لا يسع المسلم جهله فيما يتعلق في عباداته وفي توحيده ومعرفته بربه ومعرفته بدينه ومعرفته بنبيه صلى الله عليه وسلم. فهذا ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب، فلا بد أن يعلم المسلم هذه المسائل. فهذه مسائل يجب العلم بها، فهي من فروض الأعيان وليست فروض الكفاية. القسم الثاني اللي هو فرض الكفاية أو العلم الذي يزيد على هذا القدر مما يجب على الإنسان تعلمه ومما لا يسع المسلم جهله، هذه يعني تعلمها خير عظيم، والإنسان إذا تعلم وازداد علما فإنه يحصل على خير عظيم، لكن ليس واجبا، وإنما هو على
على فرض الكفاية، إذا قام به من يكفي سقط الإثم على الباقي. هذه المسائل التي يذكرها هي من العلوم الواجبة التي يجب على الإنسان تعلمها، وهي معرفة الله ومعرفة نبيه صلى الله عليه وسلم ومعرفة دين الإسلام بالأدلة، وهي الأصول الثلاثة. هذه الثلاثة هي الأصول التي يقوم عليها الدين. فينبغي تعلمها ويجب تعلمها وجوبا. فأول هذه الأصول هو معرفة الله عز وجل، فيعرف العبد ربه عز وجل معرفة تامة، كما هو الله عز وجل عرف بنفسه في كتابه، وعرف نبيه صلى الله عليه وسلم بربه في سنته. هذه هي معرفة الله عز وجل. وهذه المعرفة التي عرف الله عز وجل بها عن نفسه في كتابه أيضا فطر الناس عليها، فالفطرة المستقيمة الصحيحة هي قائمة على معرفة الله عز وجل. ما من مولود يولد إلا على الفطرة، فأبواه يهودانه أو يمجسانه أو ينصرانه أو يمجسانه. والله عز وجل قال فطرة الله التي فطر الناس عليها. فهذه المعرفة مغروسة في القلوب والفطر. ثم إن الله عز وجل بين هذه في كتابه في آيات كثيرة في معرفة الرب عز وجل. والقرآن مشتمل على هذه المعاني الجليلة العظيمة في التعريف بالله عز وجل، في آياته، في صفاته، وبيان ما خلق الله عز وجل وما أوجد في هذا الكون، كله في معرفة الرب عز وجل. ثم معرفة نبيه صلى الله عليه وسلم، وهو الرسول النبي الأمي الذي أرسله الله عز وجل وختم به الرسل، وختم برسالته رسالة الإسلام. الرسالات نبي العربي القرشي الهاشمي صلى الله عليه وسلم، يجب أن نعرفه صلى الله عليه وسلم، وأن نعرف حاله ونسبه وشيئا من سيرته صلى الله عليه وسلم. ثم معرفة دين الإسلام بالأدلة، فهذا أن يعرف من الإسلام ما يقوم به دينه وما يحتاجه في يومه وليلته. فقال الإمام أحمد رحمه الله يجب أن يطلب من العلم ما يقوم به دينه. قيل له أي شيء؟ مثل أي شيء؟ قال الذي لا يسعه جهله، صلاته وصيامه ونحو ذلك. فهذه الذي لا يسع الإنسان جهله يجب أن يتعلمه، وكل هذا بالدليل، يعني بالدليل الذي جاء في الكتاب وفي السنة، ولذا قال بالأدلة. فهذه الثلاث هي الأصول الثلاثة: معرفة الله ومعرفة نبيه صلى الله عليه وسلم ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. وهذه الثلاثة هي التي يسأل الإنسان في قبره عنها أول ما يوضع، كما صح في ذلك الخبر، فإنه يسأل في قبره. قد قال النبي صلى الله عليه وسلم استغفروا لأخيكم، بعدما دفن أحد الصحابة قال وقف على قبره وقال استغفروا لأخيكم وسأله له التثبيت، فإنه الآن يسأل. فيسأل الإنسان هذه الأسئلة، يأتيه ملكان فيقعدانه ويسألانه
من ربك؟ ما دينك؟ من نبيك؟ ما دينك؟ هذه الثلاث الأسئلة هي التي يعني جعل الإمام محمد وهاب رحمه الله يضع هذه الرسالة حتى يكون الإنسان على بصيرة من دينه ومعرفة بهذه الأصول التي يقوم عليها الدين. ودين الإسلام هذا الذي ختم الله به الرسالات له معنيان: معنى عام ومعنى خاص. فأما المعنى العام فهو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والخلوص له من الشرك، وهذا كل الرسل عليهم الصلاة والسلام مسلمون بهذا المعنى، ولذلك جاءت الآيات في تشير إلى هذا المعنى، كما في قول الله عز وجل في شأن يعقوب عليه السلام لما سأل بنيه: ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. وقال عن بني إسرائيل وعن التوراة: يحكم بها النبيون الذين أسلموا. وقال عن بني إسرائيل أيضا خطاب موسى عليه السلام لهم: إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. هذا الإسلام بالمعنى العام، والإسلام بالمعنى الخاص الذي هو دين الإسلام، وهو الدين الخاتم الذي ختم الله به الرسالات وأرسل به الرسول محمد صلى الله عليه وسلم. وقال جل وعلا في شأن هذا المعنى الخاص: إن الدين عند الله الإسلام. وقال جل وعلا: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. هذا المعنى الخاص. ثم قال: الثانية العمل به. هذه الثانية من المسائل التي يجب أن نتعلمها، العمل به. فأنت تعلم ثم تعمل، فالعمل هو الأساس، والعلم يهتف بالعمل فإن أجابه وإلا ارتحل. فالإنسان لا يتعلم ليزداد معلومات، لا، يتعلم ليعمل. وهكذا كان السلف الصالح رضي الله عنهم يفعلون من الصحابة فمن بعدهم. يقول عبد الله بن مسعود: كنا لا نتجاوز 10 آيات حتى نتعلم ما فيهن من العلم والعمل، فتعلمنا العلم والعمل جميعا. قال الفضيل بن عياض رحمه الله: لا يزال العالم جاهلا حتى يعمل بعلمه، فإذا عمل بعلمه صار عالما. ومن أسباب ثبات العلم العمل به، فإن الإنسان إذا عمل بعلمه ثبت هذا العمل العلم. لذلك قال بعض السلف: من علم بما علم أورثه الله علم ما لم يعلم، ومن لم يعمل بما علم أوشك الله أن يسلبه ما علم. فالعمل بالعلم هذا من الأمور الأساس. لذلك قال: الثانية العمل به، تعمل بما علمت. لذلك يسأل الإنسان عن علمه ماذا عمل به. صح الحديث: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن 4، ومنها عن علمه ماذا عمل به. فالذي يعلم ولا يعمل هذا يشابه اليهود، فإن اليهود هم الذين علموا فلم يعملوا، ومن عمل بلا علم بجهل فإنه يشابه النصارى، فإن النصارى عبدوا الله على جهل. ولذلك
الله عز وجل ذكرهم في سورة الفاتحة في قول الله عز وجل: صراط الذين أنعمت عليهم، يعني من النبيين الصديقين والشهداء والصالحين الذين أنعم الله عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، يعني غير هؤلاء هاتين الطائفتين، غير هاتين الطائفتين وهما اليهود والنصارى. المغضوب عليهم هم الذين علموا فلم يعملوا، والضالون هم النصارى الذين عبدوا الله على جهل. ولذلك قال بعض السلف: من فسد من علمائنا، يعني بأنه علم فلم يعمل، كان به شبه من اليهود، ومن فسد من عبادنا كان فيه شبه من النصارى، عبد الله على جهل. فالعلم يعني الذي ينبغي أن يعلم الإنسان ليعمل، فإذا علم وعمل فإنه صار على سبيل الهدى وعلى طريق الذين أنعم الله عليهم. وإذا علم فلم يعمل تشبه بهؤلاء المغضوب عليهم. وإذا عمل بلا علم تشبه بالنصارى الضالين الذين أشار الله إليهم بالضلال. هذه مسألة مهمة، طالب العلم يفقهها ويعلمها. ثم قال: الثالثة الدعوة إليه، يعني إذا تعلم وعلم وعمل به يدعو إليه، يدعو إلى الهدى والصلاح والخير، يكون داعية إلى كل خير. هذه الدعوة هي سبيل الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. وقد قال الله عز وجل على لسان نبيه وأمره أن يقول: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. أمر الله نبيه أن يقول: هذه سبيلي، يعني هذه طريقي الذي يسير عليها، من الله هداني إليها ودلني عليها وأمرني بها، وهي السبيل الموصلة إلى رضوان الله وإلى جنته. فلما يسلك المؤمن هذا السبيل وهذا الصراط المستقيم فإنه يدعو غيره إلى أن يسلكوا هذا السبيل حتى ينجوا من عذاب الله، وحتى يحصل لهم الخير والفوز والنجاة. فهو يحب الخير للغير، ويحب أن ينجو الناس من عذاب الله. هكذا هو حال المصلحين، حال الأنبياء عليهم الصلاة والسلام من قبل ومن اتبعهم. ولذلك قال الله عز وجل في هذه الآية: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. فكل من اتبع الرسول كان يدعو إلى الخير ويدعو إلى الهدى والصلاح. هذه الدعوة التي يدعو إليها الإنسان، وهي كما أشار إليها الإمام محمد بن وهب رحمه الله بأنها الثالثة دعوة إليه، تكون على بصيرة وعلى علم، فلا يدعو على جهل. كيف يدعو؟ فاقد الشيء لا يعطيه. إذا كان جاهلا كيف يدعو إلى الله عز وجل؟ فلا بد أن يعلم ويعمل ويدعو. فقال الله عز وجل: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة. فالدعوة إلى الله لا يدعو إلى نفسه ولا إلى حزب ولا إلى جماعة ولا إلى طائفة، بل يدعو إلى الله كما أمر الله عز وجل. ولذا قال الإمام محمد بن وهب رحمه الله في رسالة أخرى، قال: قوله إلى الله تنبيه على الإخلاص، يعني أدعو إلى الله على بصيرة تنبيه على الإخلاص، لأن كثيرا من الناس
وإن دعا في الظاهر إلى الله فهو في الحقيقة يدعو إلى نفسه، فيحقق الإخلاص ويكون في دعوته يريد رضا الله عز وجل، فهو يدعو إلى ربه ويدعو إلى الله، لا يدعو لنفسه ولا يدعو إلى جماعة حزبه ولا جماعة إنما يدعو إلى الله عز وجل. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. ولذلك هذا مسلك الأنبياء والمصلحين، ولم يصل لنا الدين إلا بالدعوة إليه. لذلك الصحابة رضي الله عنهم سلكوا هذا المسلك، وقد رغبهم النبي صلى الله عليه وسلم بهذه الدعوة إلى الله، فقال لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم، كما قال لعلي رضي الله عنه في خيبر، قال انفذ على رسلك حتى تنزل بساحتهم ثم ادعوهم إلى الإسلام وأخبرهم بما يجب عليهم من حق الله تعالى فيه، فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. ففي فضل عظيم من دعا إلى الهدى والخير، فإن الله عز وجل يكتب له مثل أجور من عمل بما دعا إليه. ذلك من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه، صحيح في الحديث الصحيح، من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. فطالب العلم ينبغي أن يدعو إلى الخير والهدى والصلاح، ويبين للناس ويعلم الناس. فلذلك قال الإمام محمد بن وهب رحمه الله الثالثة الدعوة إليه، ثم قال الرابعة الصبر على الأذى فيه، أنه يصيبه ما يصيب من يدعو إلى الله من الأذى من الناس، فإن هذا أمر معروف وطريق معروف، فيصبر على الأذى فيه. وقد قال لقمان عليه السلام لابنه يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وأنهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. فالإنسان ينبغي أن يوطن نفسه على الصبر في الأذى الذي قد يصيبه من الناس، فإن هذا الأمر يحصل. لذلك قال الرابعة الصبر على الأذى فيه. ثم قال الدليل على هذه المسائل، يعني كما قال رحمه الله معرفة الله العلم، وهي معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام بالأدلة، أراد أن يستدل رحمه الله بالكتاب، وهكذا أهل العلم يستدلون بالكتاب، قال الله قال رسوله. فالإمام محمد بن وهب رحمه الله لم يأتي بجديد، وإنما يأتي بالأدلة من الكتاب والسنة وأقوال السلف الصالح رحمهم الله. في هذه الرسالة النافعة المفيدة، رسالة الأصول الثلاثة، وفي جل كتبه وفي كل كتبه هكذا سلك رحمه الله، حتى في كتاب التوحيد جمع الآيات والأحاديث. فالأدلة يعني التي يستدل بها طالب العلم يستدل بها على الحق وعلى ما يريد من الكتاب والسنة. فلذلك قال رحمه الله والدليل يعني على ما مضى قول الله تعالى والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. هذه سورة العصر. قال الإمام الشافعي رحمه الله لو ما أنزل على الناس إلا هذه السورة لكفتهم،
أو لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم، أو لو تدبر الناس هذه السورة لكفتهم. فهي سورة عظيمة جمع الله عز وجل فيها معاني جليلة. فأقسم الله عز وجل بالعصر، والله عز وجل يقسم بما شاء من خلقه. أما نحن العبيد فلا نقسم إلا بالله عز وجل، ولا يجوز لنا أن نقسم إلا بالله. من كان حالفا فليحلف بالله وليدع، ومن حلف بغير الله فقد أشرك. فأقسم الله عز وجل بالعصر، وهو الدهر، الزمان الذي نعيشه، والزمان الممتد من خلق آدم إلى قيام الساعة، زمان مستمر. هذا العصر أقسم الله عز وجل به، فقال والعصر، والواو هنا واو القسم، إن الإنسان لفي خسر. فالمقسم عليه هو أن الإنسان لفي خسر، يعني في خسار. والإنسان هنا اسم جنس يشمل جميع الناس، وإذا ذكر الله عز وجل الإنسان في القرآن فإنه يقصد الجنس، يراد به الجنس، جنس الإنسان. فكل الإنسان، كل الناس، هؤلاء الذين خلقهم الله وعاشوا في هذا العصر اللي هو من لدن آدم إلى قيام الساعة، كلهم خاسرون إلا من اتصف بهذه الصفات الأربع: إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. فأول هذه الصفات الأربع العظيمة اللي يجب أن نعلمها ونتدبرها ونحققها في أنفسنا الإيمان بالله عز وجل، وهي التي أشار إليها رحمه الله في العلم. فالإيمان قول واعتقاد وعمل. فأول هذه الصفات الإيمان بالله عز وجل. الذين آمنوا يعني صار عندهم يقين وإيمان بالله عز وجل، إيمان جازم لا يخالطه شك. وهذا الإيمان الجازم نشأ بعلمهم بمعرفة الله عز وجل ومعرفة نبيه صلى الله عليه وسلم ومعرفة الإسلام، معرفة دين الإسلام بالأدلة. فلما تكون عندهم هذا العلم أورث لهم الإيمان. ثم الصفة الثانية إيش؟ عملوا الصالحات، العمل به. الثانية العمل به. شوف كيف يعني استدل الإمام محمد بن وهب رحمه الله على هذه بهذه السورة، يعني استنبط منها هذه المعاني الجليلة ثم وضع هذه الأصول الثلاثة رحمه الله. ثم العمل به هي وعملوا الصالحات. فلا يكفي إيمان فقط، لا بد من عمل الصالحات، لا بد من عمل. ولذلك كان مذهب السلف رحمه الله أن الإيمان قول واعتقاد وعمل، قول واعتقاد وعمل. فلا يكفي القول ولا يكفي الاعتقاد، بل لا بد من العمل. ولذلك كثيرا ما يقرن الله عز وجل بين الإيمان والعمل. الذين آمنوا وعملوا الصالحات، كم آية في القرآن آمنوا وعملوا الصالحات، ليس فقط آمنوا بل وعملوا الصالحات. وفي هذه السورة إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. فهذا العمل. وتواصوا بالحق
وتواصوا بالصبر، هذه دعوة إلى الله، دعوة. تواصون بالحق يعني يوصي بعضهم بعضا ويبين بعضهم لبعض ويرشد بعضهم بعضا، فهم هذا ديدنهم، وهذا حالهم الذين الله عز وجل كتب لهم الفلاح ونفى عنهم واستثناهم من الخاسرين، استثناهم الله عز وجل من الخاسرين. تواصوا بالحق، دعوة إلى الله عز وجل، تواصي بالحق. ثم أيضا تواصوا بالصبر، وهذه الرابعة، صبر على الأذى فيه، وتواصوا بالصبر. والصبر هو حبس النفس على طاعة الله عز وجل، وحبس النفس عن معصية الله، وحبس النفس عن التسخط من أقدار الله المؤلمة. صبر على الطاعة، وصبر عن المعصية، وصبر على أقدار الله المؤلمة. هكذا الصبر 3 أنواع. وقد ذكر الله الصبر في القرآن كثيرا. قد روي عن الإمام أحمد قال: ذكر الله تعالى الصبر في القرآن في نحو من 90 موضعا. قال: وهو واجب بإجماع الأمة، وهو نصف الإيمان. قال: إن الإيمان نصفان، نصف صبر ونصف شكر. فالصبر أمر مهم من الدين، له مقام عظيم. وقد ذكر الله عز وجل الصبر في آيات كثيرة من كتابه، أكثر من 90 موضعا، حتى قيل 103 ذكر في القرآن، 103 مواضع في القرآن ذكر الصبر. قد قال الله عز وجل: واستعينوا بالصبر والصلاة. وقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقال الله عز وجل: يا بني، في على لسان لقمان: يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك. وقال جل وعلا: واصبر وما صبرك إلا بالله. فالصبر أمر أساس في الدين. وقد قال الشافعي رحمه الله، الشافعي أحد الأئمة الأربعة، وأبو عبد الله محمد بن إدريس الشافعي القرشي، ولد في فلسطين في غزة عام 150، وكان له مقام عظيم في العلم، حتى قال الإمام أحمد رحمه الله وهو من تلاميذه قال: إن الشافعي كالشمس للدنيا وكالعافية للجسد. ويقول: ما صليت إلا ودعوت للشافعي رحمه الله. يقول الإمام أحمد. وقد مات أبوه وهو صغير طفل، فكفلته أمه واجتهدت في تعليمه. يقول: فكانت أمي لا تجد المال لتعطيه المعلم الكتاب، فكان الله عز وجل حباه بالذكاء والمعرفة، فكان المدرس أو المعلم ينيبه عنه، فصارت الإنابة هذه مقابل ما يعطى من المال يعني. وكان أول الكتاب هم الذين يعلمون الصغار. فالشافعي رحمه الله يعني كفلته أمه وعلمته أمه، وأبوه مات وهو صغير. ثم قالت أمه له: اذهب إلى مكة، الحق بأهلك لما كبر حتى لا يضيع نسبك، لأنه قرشي. فذهب إلى مكة والتحق أعمامه الذين هم من أهل مكة. يقول رحمه الله الشافعي: لو ما أنزل حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم. لكفتهم. هذه السورة عظيمة فيها المعاني الجليلة الكبيرة التي يقوم عليها الدين، فلو ما أنزل هذه السورة كانت كافية.
لكن الله عز وجل أنزل الكتاب مفصلا وأتم علينا هذا الكتاب وهذا الدين. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. لكن لما كانت هذه السورة عظيمة وفيها معاني جليلة أشار الإمام الشافعي رحمه الله إلى هذا المعنى بقوله لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم. في رواية لو تدبر الناس في هذه السورة لوسعتهم، قد ذكر ذلك ابن كثير رحمه الله في تفسيره. فهذه السورة عظيمة جليلة استنبط منها العلماء هذه المعاني الجليلة، ومنهم الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في هذه الأصول الثلاثة. قال البخاري رحمه الله تعالى وقال البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الصحيح باب العلم قبل القول والعمل، والدليل قوله تعالى فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. والبخاري إمام جليل من أئمة الإسلام ومحدث من محدث الإسلام، ولد رحمه الله في بخارى سنة 194 ونشأ يتيما. سبحان الله، هؤلاء العلماء كلهم ينشأون أيتاما وتكفلهم أمهاتهم. هذا يدل على مكانة المرأة في الإسلام، وأن المرأة الصالحة التي تقوم على أبنائها قياما صحيحا وتحرص على تعليمهم وأن ينفع الله بهم الإسلام والمسلمين يكون لها مقام عند الله عظيم. هذا العلم الذي خلفه الشافعي رحمه الله، أترون أن أمه لا يكتب لها أجر من هذا العلم؟ لا شك. كل هذا العلم الذي نشره الشافعي لأمه التي علمته وحرصت عليه وحدبت عليه وأرسلته إلى التعليم والتعلم، لها أجر عظيم. الإمام البخاري كذلك رحمه الله. فالمرأة مكانة عظيمة في الإسلام بأن تعلم وتربي أبنائها على العلم والتعلم. يقول البخاري رحمه الله باب العلم قبل القول والعمل. يعني الإمام البخاري رحمه الله يضع تراجم في كتابه، ثم يأتي بالأدلة من الكتاب ومن السنة، فترجم هذه الترجمة باب العلم قبل القول والعمل. فلا بد الإنسان أن يعلم قبل أن يعمل. فكيف يدعو إلى الله وهو لا يعلم؟ وكيف يعمل وهو لا يعلم؟ الذي يعمل وهو لا يعلم به شبه من إيش؟ النصارى. والذي لا يعمل بعلمه في شبه من اليهود. فإنه لا بد أن تعلم قبل القول والعمل. فلذلك قال رحمه الله هذه الترجمة فريدة، باب العلم قبل القول والعمل. فلذلك استدل بها الإمام محمد بن وهاب رحمه الله في هذه الرسالة النافعة المفيدة، فقال قال البخاري رحمه الله باب العلم قبل القول والعمل، والدليل قوله تعالى فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. هذا الدليل الذي استدل به الإمام البخاري على هذه الترجمة وهذا الاستنباط الدقيق المشرق، باب العلم قبل القول والعمل. وقوله الدليل قوله تعالى ليس من كلام الإمام البخاري، لكن من كلام الإمام محمد بن وهاب رحمه الله. يعني أراد أن يقول والدليل قوله تعالى، وإلا في البخاري باب العلم قبل القول والعمل
قال الله تعالى فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. يعني والدليل وهو معناه والدليل، كما قال رحمه الله الإمام محمد بن وهب معرفة دين الإسلام بالأدلة، يعني معرفة هذه المسائل بالأدلة. فبدأ بالعلم قبل القول والعمل، يعني هذا من كلام البخاري، بدأ بالعلم قبل القول والعمل. وقد استدل العلماء على فضل العلم بهذه الآية فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. سفيان بن عيينة رحمه الله سئل عن فضل العلم فقال ألم تسمع قوله تعالى فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك؟ حين بدأ الله بالعلم فقال فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك، ثم أمره بالعمل بعد ذلك فقال واستغفر لذنبك. فهذا يدل على فضل العلم. الإنسان لابد أن يعلم ثم بعد ذلك يعمل. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. نعم يا أخي، جيد. هذا الإنسان ينتظر، إذا مثلا في الأسئلة ينتظر حتى يعني المقاطعة قد تشتت ذهن المتكلم، فإذا تم الكلام لا بأس أن يحرر الإنسان السؤال يكتبه إذا خشي أن ينساه، ثم إن لم يجب المتكلم في ثنايا الحديث عنه كما في سؤال الأخ فإنه يسأل. في سؤال؟ تفضل. ايش؟ ايه الإمام أحمد رحمه الله قال يجب أن يطلب من العلم ما يقوم به دينه. يطلب من العلم الوجوب. العلم الواجب هو ما يقوم به الدين، ولذلك عبر بعض العلماء ما لا يسع المسلم جهله، لا يسع جهله. واحد الآن يصلي يقول ما أعرف أصلي، هل يسعك جهل الصلاة؟ لا يسعك، ولا يجوز أن تجهل الصلاة. فلا بد أن تعلم الصلاة وتعلم أركانها وواجباتها حتى تعبد الله على بصيرة، ويكون عبادتك صحيحة. يعني العلم الواجب هو ما لا يسع المسلم جهله، أو ما عبر الإمام أحمد رحمه الله قال يجب أن يطلب من العلم ما يقوم به دينه، يعني فهذا واجب، وما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. فالعلم كما يعني ذكر العلماء أنه قسمان: فرض عين وفرض كفاية. فالفرض العين الواجب، وهذا أشار إليه الإمام محمد بن وهب بقوله اعلم رحمك الله أنه يجب علينا. ولذلك هذه الرسالة التي ألفها رحمه الله، يعني كان أئمة الدعوة رحمه الله من بعد الإمام محمد بن وهب في عهده يعلمونها الناس، حتى إن أئمة المساجد يعني يحفظونها الناس ويسمعونها للناس، عامة الناس، حتى يعلم الناس الدين ويكونوا على معرفة. مصيبة أن يكون في أحد الآن من المسلمين لا يعرف هذه المسائل العظيمة الجليلة. فهذه واجبة، ليست يعني من المستحب بل من الواجب. فقوله رحمه الله اعلم رحمك الله أنه يجب، يعني وجوبا عينيا، هذا هو المعنى. نعم. في سؤال؟ بالنسبة للبسملة يا شيخ، ايه، يعني بكل شيء لابد أن نبدأ إذا كان نقرأ أو نقرأ، إذا كان ذا بال، إذا كان هذا الأمر الذي تريد أن تبدأ به ذا بال،
إذا كان ذا بال فيجب أن تكتب بسم الله الرحمن الرحيم. وهذه يعني الحديث التي كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه بسم الله الرحمن الرحيم فهو أبتر أو أقطع، فلا بد تكتب بسم الله الرحمن الرحيم. وفي رواية الحمد لله، فإذا كتبت بسم الله الرحمن الرحيم أو الحمد كله يتم. والرسول صلى الله عليه وسلم كما ذكرت أنه كان يكتب في كتبه بسم الله الرحمن الرحيم، في الصحيح كتب بسم الله الرحمن الرحيم. مررنا بالمسألة شيخ بالنسبة للأذان، إذا آن المؤذن قبل يؤذن أن يقول بسم الله الرحمن الرحيم أو بسم الله قبل يؤذن. لا أيوة أنا قلت هذه كيف ماذا؟ وين يقوله إيش؟ لا في المسألة مررنا مع الشيخ إبراهيم يقول هذا بدعة. إيه بسم الله الرحمن الرحيم هذا ليس، الأذان هو أصل الجمل، جمل فيها ذكر وفيها عبادة، ليس لا يقال بسم الله الرحمن الرحيم يعني بأذن أقول بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر، لا حتى لا ولا يقول بينهم، لأنه ليس هنا لم يرد، لأن هذا الأذان أصله ذكر كامل، جمله ذكر الله أكبر الله أكبر، ما فيها. المقصود بسم الله الرحمن الرحيم هو إيش؟ الاستعانة بذكر بالله عز وجل، ولذلك الباء هنا للاستعانة. فأنت قد إذا ذكرت الله عز وجل في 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 الأذان فهو ذكر تام ليس فيه، لا تحتاج بسم الله الرحمن الرحيم، ولم يرد عن الصحابة ولم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم. في الآن القرآن هذه مسألة يحتاج إلى يعني فيها تبيين. القرآن الله عز وجل قال إيش؟ فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، فأمر بالاستعاذة ولم يأمر بالبسملة. فلا تقول، فالصحيح أنه لا يشرع بسم الله الرحمن الرحيم عند قراءة القرآن، لأن الله عز وجل أمر بالاستعاذة فقط، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ثم تقرأ القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم هذه التي في أوائل السور وضعها الصحابة رضي الله عنهم على الصحيح، وليست آية من كل سورة، وليست آية من سورة الفاتحة. وبسم الله الرحمن الرحيم ذكر الله، جاءت في ثناء في جزء من آية في سورة النمل، إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. فلما وضعت هذه البسملة في أوائل السور فإننا نقرأها عند قراءة أول السورة. فإذا بدأنا بقراءة القرآن من أول السورة فإنه يشرع لنا أن نستعيذ كما أمرنا الله عز وجل في كتابه، ونبسمل كما كان الصحابة رضي الله عنهم يفعلون، وضعوا بسم الله الرحمن الرحيم في أوائل السور. وكذلك النبي صلى الله عليه وسلم كان يبسمل في قراءته للفاتحة والسورة بعدها. لكن إذا كانت قراءتك من وسط السورة أو سورة التوبة من أولها فإنك لا يشرع لك بسم الله الرحمن الرحيم. ما تقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، بل تقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، أو تقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم براءة من الله ورسوله. وبسم الله الرحمن الرحيم وضعت في أوائل السور، وضعها الصحابة رضي الله عنهم. والدليل أن ابن عباس رضي الله عنهما سأل عثمان رضي الله عنه وهو يقول كنت أتحين الفرصة لأسأله، فكان في الحج معه فخرج في وضوئه فسأله قال ما بالكم وضعتم الأنفال وهي من المثاني
بين الأعراف والتوبة وهن من المئين، يعني من السور عدد آياتها 100 وزيادة، وسورة الأنفال أقل من 100. فسأل لماذا، يعني كيف وضعتم ولم تضعوا بسم الله الرحمن الرحيم في أول سورة براءة؟ ما يوجد في المصحف، يوجد بسم الله الرحمن الرحيم في أول سورة براءة؟ لا يوجد. لماذا؟ هذا أمر أشكل على ابن عباس رضي الله عنه. معروف ابن عباس رضي الله عنهما أنه صغير في السن، وأن الصحابة رضي الله عنهم يعني كان يأخذ منهم ويذهب إليهم يتعلم من الصحابة الكبار، حتى إنه كان يجلس عند أبواب الصحابة تسفي عليه الريح، ما يطرق الباب حتى يخرج، فيقولون يا ابن عم رسول الله هل آذنتنا، يعني هل أخبرتنا؟ فيقول لا، يعني لا يريد أن يزعجهم رضي الله عنه. وقد كان يتتبع الصحابة، يقول أحد ما أدري منه من الصحابة رضي الله عنه يقول كان أعقل مني ابن عباس، كان في سنه، يقول كان يذهب إلى الصحابة يأخذ منهم العلم. فقلت يا ابن عباس أتريد أن تحسب الناس يحتاجون إليك، يعني إلى علمك، والصحابة رضي الله عنهم متوافرون؟ فمات الصحابة رضي الله عنهم الكبار، ثم صار ابن عباس رضي الله عنه ملء السمع والبصر في العلم، فيقول كان أعقل مني وأفهم مني. علم رضي الله عنه أنه يأخذ من الصحابة ويتعلم منهم حتى يعلم، وهكذا العلم يؤدي الخلف فيه عن السلف. كيف وصل لنا العلم؟ أداه الخلف عن السلف بسلسلة من لدن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى يومنا هذا. كيف حصل العلم؟ فرضي الله عنه وأرضاه ابن عباس حبر الأمة وترجمان القرآن، أخذ العلم عن الصحابة، فكان يسأل في كل شيء. ولذلك قال عبد الله عمر رضي الله عنه ذاكم فتى الكهول يثني عليه، له لسان سؤول وقلب عقول، يعني هو صغير. فسأل عثمان رضي الله عنه ما بالكم وضعتم سورة الأنفال وهي من المثاني بين الأعراف والتوبة وهن من المئين؟ فقال الجواب من عثمان رضي الله عنه كانت السور ذوات العدد تنزل على رسول الله، الآيات ذوات العدد تنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكان يقول صلى الله عليه وسلم ضعوا آية كذا في سورة كذا، يعني هذا توقيفي، وضع الآيات في السور توقيفي من عند الله. الرسول صلى الله عليه وسلم يخبرهم يقول ضعوا آية كذا في سورة كذا، خلاص. ولذلك السورة الواحدة قد تنزل في أول العهد المدني وآخرها في آخر العهد المدني، لكن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول ضعوها في سورة كذا، فترتيبها في المصحف الآيات، ترتيب الآيات في السورة توقيفي. الله الرسول صلى الله عليه وسلم يقول لهم ضعوا آية كذا في سورة كذا. أما ترتيب السور في القرآن فهو على الصحيح أنه من اجتهاد الصحابة رضي الله عنهم، فإنهم اجتهدوا رضي الله عنهم، والله عز وجل هداهم وفقهم وأعانهم وسددهم في هذا الترتيب العجيب. ترتيب المصحف عجيب جدا، ترتيب السور في المصحف عجيب جدا رضي الله عنهم وأرضاهم، يدل على فقههم وفهمهم، فوضعوا السور المتماثلة قريبا من بعض. مثل هذا وضع سورة الأنفال والتوبة أجاب عثمان رضي الله عنه. الحين ترتيب السور أول شيء المئين، 7 الطوال، ثم المئين، ثم المثاني، ثم المفصل، والمفصل 3 أقسام، أوساط أو طوال وأوساط وقصار، هكذا الترتيب. فجزء عما يعني كله من إيش؟ قصار، أو من سورة قيل الضحى أنه القصار، على كل اختلاف التقسيمات، لكن هذه جزء عما جمع بهذا الترتيب العجيب. وكل سور القرآن ترتيبها في القرآن عجيب جدا. فكان رضي الله عنهم وضعوا الأنفال بين التوبة والأعراف
قال كانت الآيات ذوات العدد تنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فيقول ضعوا آية كذا في سورة كذا وآية كذا في سورة، فيعني ترتيب الآيات معروف. لا، مات الرسول صلى الله عليه وسلم وأشكل الصحابة رضي الله عنهم، هل الأنفال جزء من سورة التوبة؟ مع أن الأنفال طيب في غزوة بدر، والتوبة في غزوة تبوك، وهذه بالسنة 9 وهذه بالسنة 2، لكن في بعض السور كذلك تكون أول السورة في، كما قلت سلفت، تكون أول السورة في أول العهد المدني، وفي آخر السورة في آخر العهد المدني. فترتيب الآيات في السور من توقيفي. فقال إنه فأشكل علينا هل سورة الأنفال والتوبة سورة واحدة أم سورتان؟ هل هي سورة واحدة أم سورتان؟ ما قطعوا في أن سورة واحدة ولا سورتين، كانوا بين الأمرين، فوضعوا بينهما فاصل بدون بسم الله الرحمن الرحيم لما أشكل عليهم، فصارت سورة التوبة بدون بسم الله الرحمن الرحيم. والأمر يعني يسير في وضع بسم الله الرحمن الرحيم. يقول وأشبه الأمر أو أول الأمر بآخره. أول الأمر يعني أول أمر الإسلام والجهاد في سبيل الله في غزوة بدر، أشبه الأمر بآخره في سورة التوبة التي في غزوة تبوك في السنة 9. فالمقصود أن بسم الله الرحمن الرحيم لو أنه توقيفي كان موجودة في كل سور القرآن، ولو كانت بسم الله الرحمن الرحيم أيضا من التوقيفية وأيضا من جزء من سورة أو جزء من سورة الفاتحة لما قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي عن الله عز وجل قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين، الصلاة هنا مقصود بها سورة الفاتحة، ومن أسماء سورة الفاتحة سورة الصلاة. قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، يقول الله عز وجل في الحديث القدسي، فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين قال الله عز وجل حمدني عبدي، وإذا قال الرحمن الرحيم قال أثنى علي عبدي، وإذا قال مالك يوم الدين قال مجدني عبدي. فقول الله عز وجل قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين، لو كانت بسم الله الرحمن الرحيم هي أول السورة كان لقد ذكر الله عز وجل بسم الله الرحمن الرحيم، لكن لما لم يذكرها وإنما ذكر الحمد لله رب العالمين عرف أن الفاتحة تبدأ بالحمد لله رب العالمين، وبسم الله الرحمن الرحيم توضع في أول كل سورة وضعها الصحابة إلا في سورة التوبة لهذا الإشكال الذي ذكره عثمان رضي الله عنه لابن عباس. واضح؟ نعم. أيوة تفضل. ايه معنى بسم معنى اللغوي بسمت. بسمت بسم يعني سمت. سمت يعني لما واحد يقول بسم الله يقصد أن يكون عملي لله، ولذلك الحديث اللي صححه قال انه ما حرص يسبق عمل بدون بسم الله فهو مكتوب، لأنه ما نوى أن يكون عمله أو قوله لله، ولذلك يفضل أن تقال بسم الله قبل بداية الأعمال. طبعا زي ما ايه بس باسم له السمت. باسم الاسم اسم الله، الاسم هو معنى اسم، معنى كلمة اسم السمت. السمت السمت أيوة يعني السمت السمت هو الهدي. السمت في اللغة هو الهدي، هدي الإنسان هو سمته، طريقته وسمته. يعني نويت أن يكون عملي. ايه أما اسم فالاسم معروف، الاسم في اللغة هو العلامة، من السمة، من السمة، من السمة. فمعنى باسم يعني باسم الله، الاسم هنا الله،
وليس السمت. الاسم هو الله، اسم الله. والله أيضا من أسمائه الرحمن، وكذلك من أسمائه الرحيم. وهذه الأسماء الثلاثة اقترنت دائما، الله والرحمن والرحيم. فباسم الله الذي من أسمائه الرحمن التي هي خاصة بالله عز وجل، والرحيم التي أيضا ليست خاصة بالله لكن مقترنة بالرحمن. فالرحمن وصف على رحمة الله الواسعة، يعني رحمة الله الواسعة. والرحيم وصف على رحمة الله الواصلة التي تصل إلى عباده. ولذلك قال بعض السلف أنه الرحيم خاص بالمؤمنين، أنه رحيم بالمؤمنين. والرحمن وصف كما ذكر ابن القيم رحمه الله. فالرحمن ذو الرحمة الواسعة، والرحيم ذو الرحمة الواصلة لعباده. فهذه الأسماء الثلاثة، الله هو الاسم العلم لله عز وجل الذي لا يشاركه غيره في الله، وهو المألوه محبة وتعظيما وانقيادا. يقال إنه الله يعني المحب القادر، والإله يعني المحبوب بحق. الرحمن اسم أيضا، والرحيم اسم. فباسم ليست السمت، لا، باسم الاسم الذي هو اسم الله، اسم الله. والتفسير لمعنى اسم، تفسير المفسر معنى اسم بالذات معناها لا، الاسم هو العلامة على الشيء، من السمة وهي العلامة. أنت اسمك مثلا، اسمك إيش؟ محمد. اسمك محمد، خلاص صار هذا اسمك بمعنى علامة عليك، فهو من السمة والعلامة. ولذلك قال الله عز وجل: وعلم آدم إيش؟ الأسماء كلها. فعلم الله عز وجل آدم حينما خلقه الأسماء. فالأسماء هذه لها معاني، ولذلك هذه التعليم امتد لأبنائه، ابناء آدم، فتعلموا الأسماء. فهذا الاسم، هذا معنى الاسم، هو العلامة الذي يعرف الشيء به. لما أقول هذا كتاب، هذا اسم كتاب. أنت اسم كتاب، أنت اسم ولكنه علم، في علم وفي اسم. هذا في النحو. فهذا مثلا منديل كله اسم. فأنا وياك نشترك في معرفة الاسم. هذا الاسم اسمه منديل. لذلك يقول: أعطني منديل، يذهب ذهنك إلى المنديل مباشرة إذا كنت تعرف اللغة. ولذلك الذي لا يعرف اللغة، مثلا لو حدثتك بلغة لا تعرفها، فلو مثلا ياسر تكلم بالتقالو: أعطني المنديل، ما فهمت عليه مثلا، لأنه لكن يفهم الأخوان الآخرون لأنهم يعرفون لغته أنه في اسم، هذا اسم المنديل الذي أنتم تسمونه، مثلا تسمونه منديل في إيش؟ تيشو نفسه. إيه، فالمقصود مثلا بغض النظر أن اللغات واختلافها، الأسماء هذه هي الأسماء التي تعارف الناس عليها، وعلم الله عز وجل آدم، ثم من بعده ذريته تعلموا هذه الأسماء. فآدم علم ذريته وعلم آدم الأسماء. فهذا معنى الاسم. الاسم هو السمة والعلامة التي يعرف بها الشيء، ما هو بالسمت. السمت الهدي، السمت الذي ذكرت هو الهدي. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.